لا طلع طلع حبيبي، طلع طلع طلع. طلعت لي الزملة عاود وانا نحلو. راح نديرو شي live ونسخنو كاملين نجيبوه. السلام عليكم. يلا يلا ما خسرين والو. السلام. حزين انت كتفهمني انت. صافي الحمد لله اخويا، ربي يخليك، الله ينورك. امين. صح اليوم توحشتكم والله، شحال هادي ما تحوت صراحة، غير دعيو معايا، كنت مريضه بزاف، ولكن واخا داكشي ما كنساكمش. نتوما راكم في القلب ديالي نتوما. دري انا معاك. منين انت يا العسل؟ بنت مكناس اخويا. والو. ايوا ça va، لاباس عليكم عتو؟ يلا ضربتها بحويه وانا ندوش وقلت غندوي معاكم. حمادة نوري نوري. عرفتو والله الا صدري ما عرفتش ولا كيضرني، ما عرفتش هادشي، واش انا اللي سخنت، واش ما عرفتش. ويلي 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 ويلي، كنموت عليكم انا. ايوا كاين شي قلاوي، كاين شي حوا كدايرين مع هاد البرد، لقيتو شي بنات شي حاجة. انا بعدا راه صافي ستوكا جيت. هزين بغيت نسلم عليك تيتيز ديال مكناس. شنيفات عندك كتستنى هادشي، شتي غير الشنيفات، كون شتي السلطان الطبابين كنتي غتطبوني راه سردي ناري غليظ. هادشي شي نهار نوريكم صدري، ناري ناري صدري صدري صدري، درت باقي واقف عندي. المهم اللي بغى يشوف هادشي غيدوز privé. زطال واو زوينة نتفرج. لا دابا لا بغيتو ندير لكم شي قناة في يوتيوب، واصلا راه عندي، غتبقاو تهزوا الرابط وتتفرجوا، تفرجوا كيفاش كنشرح، كيفاش تحويها وكيفاش تكوز لك. بطبيعة الحال ما غاديش شي وحده رقيقه، خاصك تدي الدرما للدار باش تفيق وتصبح عليها وتبصلك، تخوي عليه دانون وطلع عليه. المهم راكم تما، مخافش عليكم. بس privé. شوفوا بالنسبة لهادو كيكوي privé وما كنجاوبهمش privé. شوف اخويا ما كنتش كطلق الصرف وكطلق les recharges وكتجي حتى عندي حتى لباب الدار وتردني وتصيفط ليا فلوس وكذا، راه بلا ما تحلم impossible تكون عندك وحده بحالي انا. راه في شكل الزين، ولكن راه حتى انا كنعطي الحوا دقه. المهم راكم تما راكم عارفين شنو خاصكم ديروا. لا بغيتو هادشي غدوزو عندي القناة ديالي وغتشجعوني، نبدا نحط لكم des vlogs. راه داكشي باش غبرت عليكم بزاف في ال live. يلا المهم قولوا لنا دابا شي sujet ندوي فيه، impossible تقولوا لي شي حاجة زعما خرا من غير الحوار، غير الحوار لاش تخلقينا هاد الساعة. شواربك نجرد. نهزهم لك كبيطه. تحياتي من وجده، مرحبا بالناس وجده، راه عزيز عليا وجده. الزين على الشنيفات عندك شحال كتحوى. وشوفوا بعدا عندك واش عندك انت شي زب ولا غير كتكون شحال باش كتحوى ساقك. ندوي معاك الا بغيتي اخويا، راه اللي بغا يدوي معايا، اللي بغا يدير معايا rendez-vous كيدوز للخاص. لا اله الا الله. احمد مرحبا بك اخويا احمد، نزل عليك نعنايا الخانزه. ولكن انت اخويا خانزه ما تفرجش فيا ناري يا خويا. شنو بالكم نوريكم ستري، راه زملات لي القضية ونقدر نوريهم لك، نوريكم ستري وشنو اللون السوتيامات اللي لابسه، غير قولوا لي شنو بان لكم. المهم لا كثر الطلب على ستري راه نوريكم لون السوتيامات ولون ال string اللي ضاربه. كاين شي حوا الزين علاقة. السلام الزين ديال مانطلع يا بيلا، كنموت عليكم انا. اتو ناري هاد السوتيامات قاتليني، ما كرهتش نحيدهم. شوفوا اللون ديالهم بيض، بغيتو تشوفوه من هنايا معليش، ما عنديش مشكل. طبون كتهزيه. زيدو زملوني. كنموت عليكم انا. بنات المهم اللي ما كنعجبوش يخرج. انا كيعجبني السوام اللي كيبغي وكنبغي اللي يحويني، ماشي يبقى يسبني. انا غير شايفه فيا. طبوني ديما بغيتي ترمتي غدوز الاخر، بغيتي ترمتي غدوز الاخر. سمحوا لي راه جاني appel داكشي باش طيحتي الدلة العباد على حالك اخويا. مهبول تما انتي اختي، ولاش مصيفطه ليا invitation؟ كنتي براسك كتقولي لي دوزي ليا بغيت نكفات. Privé طيحتي الدلة على عباد الله. السلام، واش كتمسي؟ انا كنلحسها. جيبوها ليا. انا ما نقدرش نعيش بلا الزب وصراحة الله. دوزي الخاص 06 المكسيك. ويا خويا كتعرفني انت صبو حاطي وي بنت المكسيك صاحبتي بشرفك الله يعطيك ربي. دوزي ندوي معاك. مرحبا. حصة تهزت فيها القهوة شي 3 ايام. الصراحة هذاك كان عنده زبنة هذاك. كاين شي واحد هنايا من الناظور يبان نديرو لكم اللار. ناري كنموت حبيبي على اللار، كان غير اللار نجي عندك انا غدا، غير يكون عندك الزب ناضي ما عنديش مشكل. ها هو البزولة حبيبه. شنو بان لكم نزيدو نهبطو؟ المهم الا طلبتوني بزاف نحيد لكم هاد الطريقة وتشوفوا البزول. OK من الناظور بلال، من بعد دوز عافاك privé حيت غنكون في الناظور. شنو سميتك؟ سميتي ميساء. هادو شواربك ما شواربك بدا انت شفت منظر ليا مع راسك، متلقاهمش عند شي وحده. حتى صاحبتي خاصنا نطلع لكم ندى حسي شي مرة في ال live. شنو بان ليكم؟ ماميتي نطلع وريني ستر حبي زي وروني شي وحده صيفط لنا زبو. حيديه من النظر. من بعد دوز اخويا privé please. المهم اللي بغى يشوفني ولا اللي بغى يتلاقى معايا صيفط. المهم انا حسب الطلب ديالي وداكشي باش ويلي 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 محتاجه الزب هاد السيمانة والله. نيت ساليتو ديال الواتساب. بلال راه ما عنديش نمرتك، واش تجي عندي الناظور نشبعك حوا. هادشي علاش كنهضر على الناظور، الناظور راه كيعطيو القلوه. ناري ما تنعسيش لا مشيتيش قصري تما وداكشي اللي كيعجبني. ويكون راجل حرش. بسم الله نسلق ريوكي ما عنديش مشكل. هلا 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 ça va تا واتساب. ايش هذا شفيك؟ Oh my God. دوز ال privé. واخا بلال غير نسالي ال live وندوز ال privé. ودابا هذا اللي كيقول لي الله ينعلك اخويا، ولاش انت مصيفط ليا؟ ولاش كتهضر معايا في privé؟ لاش؟ الا كتبين الرجولة في ال live وما تبيناش، بينها في privé. واش الا لقيتي ازبت الحساب؟ انا بغيت اخويا اللي يعنفني، يكون راجل حرش، بدا يقطع ليا حوايجي. شي حويه من زك قحبه وكنفتخر، وراه ماماك خدامه عندي. المهم اللي بغا نصيفطولو البنات لشي بلاصة ولا، المهم راه كاين واحد صاحبتي جاية، اللي عنده شي صاحبو باغي يقصر. انا من الناظور. ميساء السلام فاتي، عرفتيني؟ لا ما كنعرفكش يا خويا، ممكن نهضر معاك privé؟ sex، oh my god. شوف، اللي بغيت تحوى في privé قولها لي دابا في ال live. يعني المهم كيصيفط الفلوس، ومهم واللي بغى الواقع، المهم كل واحد شنو باغي. طلعيني طلعيني، نطلعك في ال live bébé. Bonsoir bonsoir زيونات، مرحبا بكم كاملين. حتى كلاتني ما انا كنموت عليك الزين. ها. الا كان عندك الزب كبير ما عليك دوز لل privé، وانا كنموت على الزب الكبير. عرفتي شحال عرفتي صحتي كاملة باغا تحو، بغيت ماساج. قلبوا لي على شي واحد كيعرف يدلك ليا. سناء ça va سناء، طلعني معاك في الخاص. شوفوا انا راه اللي كيطلق الحبة راه كنمشي معاه، قلت اللي ما كيطلقش الحبة بلا ما يفرع ليا راسي. Oui ها حيت انا نيت راه كنتحوى حوية مقوده كاوريه في داكشي د الحب. المهم دابا اخر هضره نقول لكم ياكم. دابا المهم اللي بغى الحوا من عبر التليفون، اللي بغى الحوا فاصلي، اللي بغى يشرب البول، اللي بغى راكم عارفين شنو خاصكم ديروا، تصيفطوا الانيم ومرحبا. عندي زب في ناري 20. ويلي ويلي، واش ديال الحمار ولا ديالك؟ مقداش انا قد على 30. ممكن نحويك ابي. مرحبا السي الحسين. السي الحسين بغى يحوي ابي. مرحبا السي الحسين. بغيت شي واحد، يا ريت نطلع معايا شي واحد يورينا زبو في ال live. شنو بان لكم؟ مرحبا اخويا، راه كنجي لطنجة. ايوا بلاصتي هذيك. 2000 درهم مالك عطيها البروشه. المهم دابا انا غنسد ال live، حيت اللي بغى شي حاجة غيدوز privé. تصبحوا على خير، وراه غير الحوال اللي كاين.